Hi guys، كيفكم؟ صباح الخير، مساء الخير. تن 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 تن. okay، so اليوم شو هذا؟ شو بصير؟ ها؟ يعني عادي، هذا بيني وبين المتابعين، لو سمحتي ما تتدخلي. اليوم في مناسبة قوية، مو عرس، مو خطبة، مو عيد ميلاد. احزروا شو في اليوم. تك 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 تك. شو في؟ شو في؟ اليوم حفل تلبيس مين؟ المعطف الابيض تبع الجامعة. قبل سنة لا أنا ولا أنا؟ طبعا انا ولين هيك يعني بنتطور مع بعض، نتسابق بالانجازات انا ولين. نتسابق، هي بتلبس معطف، انا بطلع دكتورة، هي بتطلع صيدلانية، انا بلبس المعطف. نشوف مين بيفوز. واخر شيء خلص يعني اخرتنا بنضل اخوات، اهم شيء هاي انقى منافسة انه اخوات. المهم اليوم رح نلبس لين مو دبلة. اليوم لين في عنا حفل ال white coat ceremony اللي انا سويته السنة الماضية، تتذكروا لما لبست المعطف الابيض وصرت يقال عني دكتورة. وطلي بالابيض طلي، تخيل هيك غنوا لي هيك بس. okay انا اسفة. المهم يا جماعة ما علينا. اليوم هيك بدنا نعمل action و faction انا ولين. على لين الاكشن رح يكون. على لين الاكشن. ايه، فاليوم لين رح تلبس look نار وانا رح البس نوك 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 look ناري نارين ناري من جماله. يعني رح نطلع اليوم business woman ات. business woman ات. يسعد، أنا مش طبيعية، أنا رائعة، أنا رائعة. رجال أعمال رح نحكي. رجلات أعمال. المهم فكتير كتير متحمسة. المفروض نحن نتجهز متأخر يعني مو هلا، بس من حماسنا طبعا لين لازم تسبقنا، بس أنا من حماسي سبقتها بالبكي. بدي انا يعني بتعرف شو الحلو بعائلتنا؟ انه نحن بنعوش بنعوش انت ما شاء الله هي ثلاث كلمات بتكلجي فيها لهلا. استني، بنعيش بنعوش لبنعيش بنعيش الدورين. مرة بكون أنا على ال stage، مرة بكون على الكرسي، مرة أنت تكوني على ال stage، مرة تكوني على الكرسي. وبالتخرج وبالهاي. ف سوي make up بني صح؟ فنحن ما بنحب نحرم حالنا من بعض. ايه يعني حتى هيك. yes. لا ايه بس بنجي يعني ما كثير تبيني محدد. إيه. لأنه أسهل شيء مش رح. ايه فاليوم رح أعمل، عم بفكر أعمل make up بني طبعا. لا صح، make up smoky بس صح؟ يعني ايه يعني بس مو يعني بني، يعني بني أبنبن منك. أبنبن. لأنه أنت، إنه أنت يعني ما بدي أحرق، يعني كيف أحكي لهم بطريقة؟ أنت احكي لهم. يا جماعة لأنه لا. المهم ف بدي أعمل make up تقيل، ما رح أقول no make up make up، هالمرة بدي أعمل make up make up. أول مرة بعترف بالصريح إني رح أعمل، كل مرة أقول لكم لا وبعمل، بس هالمرة أنا بعترف إنه أنا اليوم رح أعمل make up make up. فكتير متحمسة لل look، وقلت أورجيكم لين شو جابت لي قبل يومين. الله. طبعا قبل يومين أنا كنت تعبانة ورحت زيارة على المستشفى، فلين جابت لي. guys بدي تركزوا مع أحلى الوردات، مستحيل هدول وردات طبيعيين. بتعرفوا إنه طالعين من قلب من صمص. امبارح كنا حاطينهم على الشباك ونسيت إنه ما حطيتهم بالمي، ف يعني شبه ماتوا عملوا هيك. صح. حطيتهم بالمي طلعوا ما شاء الله كيف صارت كل وردة. هون اكتشفت انه عن جد طالعين من قلب لين، لا no way هذا ورد طبيعي يعني. شفتي؟ الله يسعدك. خلص لكن اليوم بدك تبدع بالوردات ماشي. شوفي بقى بدك ورد انت؟ بقى pink واحمر و pink وابيض وهيك. no بدك ورد؟ اي بدي طبعا، بدي ثلاث باقات منك ومن ماما ومن ثلاث باقات بدك؟ ثلاثة كاملين؟ يا الله. ها لما اسمع لين بتقول هيك بعرف انه لساتها اصغر مني، مستحيل. واحدة حمراء، واحدة pink، واحدة احمر و pink، اذا بدك تضيفي ابيض كمان عادي براحتك. بس انا ما طلع عن هذا الالوان. طب عادي احكي لك شغلة؟ انه كلنا بباقة واحدة؟ لا بس باقة مستاهلة يعني. ما بدي. خلص sorry، مشي الحال، حجزت. نعم؟ ما تيجي. تفرجي علي من برا. استغنت عن اختها مشان ورد؟ طبعا. انت لو جيتي على جبت لك ورده. انت بقلب والله العظيم لا، والله العظيم لا، يا الله لا، غلط حكيت يا جماعة هيك، والله لا ما تفكر هيك، ما تفكر هيك. طلعت جبت تعبت وجبت الباقة ورجعت. منيح انا already رح اسوي جلسة تصوير بال outfit، فما رح افوت، خلص بروح اصور بالوردات. والله جايبت لها شيء نار، مستحيل تشوف مثله اثنين. شو لون الورد؟ وعادي احكي لكم قبل كم يوم شو حكت لي؟ شو حكت لك؟ شو حكت لك؟ اقول لهم؟ okay احكي لكم. بعرفكم زمان حكيت لك انا هالشغلة مش جديدين. بس اقول لهم هن ما بيعرفوا. عادي ليه؟ okay guys، طبعا لما رحنا على تخرج لين رحت نسقت لها تنسيق تفصيل، والله العظيم سويت لها الطوق اللي المهم يا جماعة طلعت السنابة مو معلقة، طلعت في اشياء كتير حكينا مو مصورة، لانه ما شاء الله علينا نحن بنحكي طلعنا اكثر من دقيقة، من 5 دقايق. وين الهاي؟ اخر شيء وصلنا له. آخر شي وصلنا له. ال white coat ceremony. نصائح ال white coat ceremony. نحن انتقلنا للزوج فورا يعني. ايه خلص. المهم يا جماعة انقطعت السالفة اللي صارت تضحك ضحكت علي. عليها. المهم نعيد السالفة من الأول عشان نتذكر لين. طبعا تخرج لين أنا رحت فصلت لها تفصيل الطوق هاد تبع الورد وباقة ورد وقبعة التخرج تفصيل، وحياة الله قبل بيوم رحت أنا وماما وجهزناها وحجزنا وكل شيء. بتيجي بتقلي ما عجبوني الوردات، ما عجبني اللون الأصفر. ممكن أبرر؟ لا. أنا بحب الأصفر. guys تخيل، لا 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 تبرري، شكرا. لا أبرر يا جماعة. أنا بحب الأصفر بس. هندي اسمع يا جماعة، أنا كثير بحب الباقات الصفر، ما عندي مانع معهم أبدا، بس الفكرة بحس بيوم هيك إنه مناسبة لازم إنه يعني يكون لون رسمي أكثر من الأصفر، فهمتي علي؟ لا بس يعني مثلا انا ما عندي مانع ابدا، okay. يعني جيبي لي باي شيء هيك جبالك، جيبي لي اصفر، جيبي لي اصفر يعني. okay. يعني مثلا رحت انا على المشفى يعني مثل بعد لك شهر. احمر، جيبي لي اصفر انا عادي. okay على عيني وراسي. بس مناسبة تحسي pink ابيض احمر. المهم عندك على ورد اسود جيبي لي اسود. على عيني وراسي، بس شيء اجاكي يعني انه هذا اجاكي زيادة زياده. عم بحكي، انا بحكي لك انت اختي يعني اذا قلتي او لا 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 لما صرت مع لا قصدي بشكل عام اذا حدا جاب لي ورد وما عجبني ما بحكي له، بس لو عم بحكي لك انه ما عجبني ف guys اختي please يعني. ديروا بالكم تجيبوا لها شيء ما بيعجبه، لانه بتقعد تحكي عليكم بالبيت ما يا بيعجبني. جماعة لا يا الله. فانا لاي حدا جاب له ورد للين غير اللون ال pink عارفوا انه خلص لين ما عجبه. لا احمر عادي. واحمر وابيض عادي. خلص شو السر الا الاصفر كذا الا الاصفر. اصفر برتقالي هدول الالوان يعني مو جو بصراحة يعني. okay فاليوم جبنا لها بقى برتقالي. يا الله شو الحياة، شو هيك انا حياتي. نصير تتقبلي الواقع اختي، ما بصير. ما بدي اتقبل، تقبلي حالك. المهم يا خلص جماعة بتشوفي المرة الجاية رح اجيب لك ورد. والله العظيم شو ما تجيبي لي حلو منك وحياة الله. قوي. والله مستحيل اكسر بخاطر حدا يجيب لي، انا اكسر بخاطر حدا يجيب لي. حتى هلا انا شايفه اصلا كثير ورد بحياتي، فخلص بعد ما جربت انا كل مو أنواع- شايفه. قصدي بشكل عام انا اجاني ورد اكثر ما اجاكي. لا حبيبتي أنا وقت جربت. عملي وقت عمليتي صار عندنا مزرعة يا لا، جماعة، هاي بستان. هاي كان في مناسبة، انا بعيد ميلادي حبيبتي، عيد ميلادات الاثنين شوف اكثر ما عندي اكثر من والله والله العظيم. بس انا الوحدة عن 5 باقات. المهم يا نحن عم جماعة نسوي ما علينا. يا جماعة نحن عم نتقاتل عم بنجمع نتخانق مين اكثر جاب ورد يعني. اكثر يعني، ما بعرف صراحة، اصل نحن ما بنقدر نشتري ورد لحالنا يعني. بس انا اجاني ورد اكبر. بس بتعرفي انه انا لما يجيني بس انا ورد اللون اللي اجاني انت ما بيجيك. يا جماعة خلص جيبوا لنا. اخ المهم يا جماعة لا تجيبوا لنا ورد، نحن ما قصدنا شيء، بنقدر نجيب نحن. لا انا بس بس إنه- انه حدا يديني هدوء. بتعرفي امتى اخر مرة هديت ورد؟ من اسبوع. وانا كمان، بس انا انا امبارح بقول لك انه وصلنا زمان ما شاء الله علينا، انت امبارح. عن جد انا امبارح. اخ بس يا ما شاء جماعة الله عم نتقاتل على موضوع كثير مهم يعني. الفكرة يا جماعة وما فيها انه نصيحتي لازم اليوم اتمكيش. تقبلوا اي شيء بيجيكم، لانه شو ما اجاكم خير وبركة، انه شيء احسن من لا شيء، هيك انتوا فكروا فيها. صح. انا ما قصدي اسمع حدا، بس انتوا يعني. انا بعرف. انت نعم عم تسمعي معنا؟ عم بسمع مركزة. ايه ما انتبهت. عم بسمع الحكي. ما انتبهت. انتبهتي؟ ايه فهاي الموضوع صراحة كسر خاطري لهلا، والله العظيم كسر خاطري. بس انا والله ما يعني ما قلت لكم بعد الحفلة وهيك انه بس والله والله قلت لكم ليش جبت لي ورد اصفر؟ يعني بشكل عام بس يعني والله بحس عن جد انكسر خاطري. بحس المناسبات صح، يعني. بس انه يعني كل واحد وذوقه، انا بالمناسبات بحس الاصفر مناسب مثلا. اختي مناسبتي. بس انه انا عم اجيب هاي الفكرة. بعرف، بس انت قصدي بتقولي بتحبي الورد الاحمر، فانه اي شيء okay بصير انت مرة بجيب قلت لي ورد بتحبي احمر. الورد بعيد أنا ميلادك. دايماً بقول لك انا بحب شو الورد انا شو زهري. عملت يا جماعة، كونوا اذكياء مثلي، جبت لها بعيد ميلادها ورد عن لاخر السنة زهري، فبصير اغير بالنص هيك ادحش. اصلا عيد ميلادي كان بعد التخرج. تعويض قصدي هذا كان. دمعت، طب خرب ال make up خلص. المهم فبس يعني دمعت لي لانه اجاها ورد اصفر، تخيل. كترت كترت من السالفة. okay so حطيت شو فير ايلاينر لا؟ contour. ليش هذا لين؟ وين رايحة انت؟ رح تحلقي فيه اذا غمضت اذا مشتري مشتري. خلص برايي بلا ايلاينر يا جماعة، اصلا ما بحب الايلاينرات. لا هاي ايلاينر بيعطيك جوانح. wow لا طلع. شو هذا؟ حلو مغمضة. حلو غمضة. انت مغمضة حلو، بس انت مفتحة لا تفتحي، انت خليك مغمضة. طلع غمضة صح؟ ايه فاليوم رح يكون حدث مهم. اي والله جهزوا حالكم. طب لي انا تعطيني نصائح شو سويت السنة الماضية؟ قلت لها اول شيء بتضلك عم تبتسمي لانه بتتصوري من كل مكان. بتقول عم اعطيها نصائح عرسك. ثاني شيء سيرة العرس، مين بتحسي حيتزوج اول؟ انا ولا انت؟ انا صراحة بحس انا. بحس انا، ما بعرف ليه. بحس لي كثير بتتأنى باختيار الزوج. ترقب يا زوج. ايه ف لازم اختبارات. انا بحس حالي انه لطيفة. wow هيك صار احلى صح؟ إيه كثير شيء حلو. خفيف يعني ناعم، بس حكيت ترشبين. إيه. يعني بحس نكمل، بحس انه انا هيك ارق شوي، يعني انه بتغاضى عن بعض الاشياء يعني. انا لا، بدي اياه perfect اكثر. اما لين بدها اياه كثير perfect. غصبا عنه. نعم. غصبا عنه. لا، انا رقيقة بهيك شيء، انا مو غصبا عنه. شو رقيقة؟ ليش غصب؟ ليش مو غصبا عنه؟ لانه يعني انا ما بدي اغيره، بدي اياه يجيني ظابط. ما هو انا بدي اياه هيك انه. ف صهيني. لل white coat ceremony ولا للزواج؟ لا، اكيد ال white coat ceremony. ال white coat ceremony. الزواج انا بنصحك. انت تنصحيني؟ okay. بالمعد. المهم، فبنصحك يا اختي انه تضلك مبتسمة وما تقعدي تدوري علينا الا ما تيجي عينك علينا، يعني ما تقعدي تلفتي هيك. اول ما تيجوا اكيد، بس عشان اعرف انا قاعدين يعني. لا، بتروحي لقطة. لا هلا اكيد، قصدي مو انت وعم تمشي، مثلا عندكم انتوا لفه، صح؟ يعني مو انت عم تلفي تقعدي تدوري علينا. اسحب عليكم. اسحبي علينا عادي، اهم شيء تطلع حلوة بالصور، لانه رح تشوفينا بالبيت يعني. صح. فلا تخربي هاي اللحظة انت عم تدوري علينا. وين خربتيها، انت عم تدوري علينا؟ لا، انا ما طلعت عليكم اصلا. okay صح، كنت متكبره بتذكر. انا كنت هيك. كانت كثير كاريزما. لا لا، بال white coat ceremony تبعها. هلا كل ما اشوف الفيديوهات تبعتك، اوف يا الكاريزما. الله يسعدك، شكرا. طبيعية. ايه شكرا. لانه الظهر لحالها. هذا يوم واحد، لانه يا جماعة اقعد ادور فيه على اهلي، او والله اقعد اركض هيك بدي الحق الباقي. حتى لو انت متاخرة حبيبتي، حتى لو انت برا ال line كملي. صح. اهم شيء تطلعي حلوة. امبارح كان عندنا تدريب، كنا عم نتدرب. كيف كان؟ شرحوا لنا كل شيء وتدربنا على كل شيء، ضلينا نمشي عندنا نلف شي على 5 مرات. بتعرفوا guys انه نحن ما تدربنا ولا بنعرف لوين بدنا نمشي؟ نحن لانه كثير كتار. ما تدربنا لوين نمشي، نحن كنا شفتي قد ايه، بس نحن ما تدربنا كيف نمشي، تخيلي. لانه انتو، اشرح لك، انتو قسم انه تخصص واحد، فانتو يعني معروف انتو وين قاعدين. نحن من كثر ما التخصصات ملخبطة نحن بدنا نعرف وين بدنا نروح نقعد. صح. ما انتو وين ما قعدتوا خلص بالاخر كلكم تبقوا اسنان يعني. صح. فاي والله هيك ولا خلصت السالفة يا جماعة، اخذنا النصائح. ايه وبس. رح نطبق يعني. اكيد يعني. طبعا حبيبتي. نعم. طبعا. صح طبعا، غصب عني. و بس. المهم يا جماعة هيك خلصنا ال base. لا اسمع، خلصنا ال base على الآخر يعني، بس إنه أول ما أحط ال powder بحس حالي أنا خلصت ال base. وأنا عم تحسي خلص يعني ثبتت كل شيء، إنه خلص يعني ما عاد لا رجعت فيه. صح. بطلت بدي أسوي، خلص تعبت، ما بعرف أسوي شيء. ليش أسوي make up لحالي؟ مفكرة حالي make up artist يعني؟ لا بالعكس، على فكرة مكياجك كتير حلو أنت. بعرف، بس الواحد لما يكون متوتر ما يعني، لا متوتر. أنا ما طلعت خطة إنه أنا بتخرجي المدرسة ما عملت make up. تخرجك امبارح؟ سويت لحالي يعني. عن جد؟ لا. لا بلا سويت. بلا حدا سوالك. ما اقول ليش طلع حلو. كنت صغيرة بحس كان لازم حدا يسوي لك. ايه. لا امتى ما سويت لك انا؟ بال white coat ceremony. لا ال white coat ceremony لا، كان في شعري ما سويته. ايه شعري ما سويته، في شيء لانه نسيانة حسيت حالي ما سويته، لانه ما شاء الله لو شفتوا لين يا جماعة، اخ يا قلبي اخ، مستحيل هي اختي. شو؟ وقت تخرجك. وقت تخرجني يا الله ما احلاني كنت، كل ما اشوف صوري انا بحكي لو سمحتي انت بتحكي. بحس حالي ما كنت حلوة، شو رايك؟ اقسم بالله كنت بركي جمال يا جماعة والله العظيم. لا عن جد امبارح كنت عم بحكي مع رفقاتي كنت عم بقول لهم يا جماعة بتخرجي كنت رهيبة، يعني بحس احلى مناسبة كنت فيها حلوة انا عن جد تخرجي. عن جد make up ناعم والشعر ناعم. oh my God، كنت مسويته بني كمان فطالع كثير هادي شكلي. الشعر رائع لينا. ايه بصراحة اختيار موفق، والحمد لله ما حطيت وردة طاقيتي. ايه لا لا يعني ماني كنت متحمسة لهالشيء، بس انه بحس لبعدين يعني رح تندمي لانه لبعدين رح تروح يعني موضة. بالضبط، هو موضة وقته وخلص. ف صح نسيت احكي لكم عن شعراتي. guys اشتريت لفافات صغار، so اليوم رح يطلع شبه انه curly. Curly I think المفروض يعني، ولا هذا بس تخيلاتي؟ يا جماعة بتعرفوا انه انا ما راح اصور لكم post؟ لا. صح. بلا صوري برا. بعرف بخاف. لا ما حلو. هو لا هو حلو بس بخاف ما لحق. لا ما رح يكون كثير حلو. هو اذا كنت لابسه ال coat حلاوته على المسرح بيطلع حلو، يعني مشان يعرفوا المناسبة الناس، عرفتي؟ انه اذا طلع لهم ال post فورا. ما بعرف، اشوف اذا بلحق صراحة بصور يعني، بس خايفة ما الحق ويكون عجقة الوضع. بس ما بعرف شو الدنيا، شو العالم، صح. شو. انت لسه معك، لسه معك وقت. لسه معي وقت كم ساعة؟ 1:30. قولي طريق نص ساعة. اطلع 2:30 من هون، معي ساعة. هذا الحق. انا بدي افهم انت شو مشكلتك مع ال powder puff تبعيتي؟ تفضلي انا اسفة. انا قاعدة عم ادور عليها. بحب استخدم اغراضك. خلصتي منه؟ خلصت. المهم يا جماعة وصلنا لمرحلة ال powder، فبدي أثبت كل شي بهاي الطريقة. وعن جد يعني بدي أسوي الميك اب بني من قلب. كنت عم فكر أسوي إنه أحط ايلاينر، مو ايلاينر، بتعرفوا إنه هذا الكامل بيكون كتير جاي بالي أعمل هيك صراحة، بس ما بدي أخبص بحالي، يعني مو ضامنة أنا النتيجة. خلص تعبت نفسي. اسألي ChatGPT. شو؟ عينك ليش عم تدمع؟ انه كيف توقفيها؟ ما بعرف، حلي حطي قطرة هلا، مو ابدا احط. لا مو قطرة، قليل عم تدمع وعاملة ميك اب ما بدي يسيح. يعطيكي نص، انا متأكدة هذا مستحيل يخيب لي ظني بحياتي. احلى هاد ال highlighter كثير بحبه. ايه okay cute. انت بدك تسوي الميك اب شوي على pink كانه. بس ال blush يعني بحب هيك كتر يعني. okay هلا ال loose powder، sorry. بدي اخذ هيك على جنب واحط هون و هون هيك. نحط مرة تانية هون وتحت العين ما راح احط بهاي، راح احط بال brush هيك للاحتياط، يعني عشان ما يكتل هيك. okay so بدنا نكمل. فبدي هلا ال bronzer، هون اللعبة رح تكون. نحط bronzer بس بطريقة انه ما يكون over، بس يعطي effect انه bronzer. يعني كيف اشرح؟ يا رب تفهموني لانه انا على حالي مو فهمانة. ليش حاسته اخذ شوي على pink؟ معقول من ال brush؟ لا استعمل هاي. no please، نجرب بهاي على الخد الثاني ونشوف النتيجة. ايوه شفتوا الفرق؟ لا تستخدموا ال brush، لا بلا استخدموا، انا بعمل هيك انه اذا بدكم اياه بني بني استخدموا ال brush اللي ما كتير تستخدموا فيها blush. هاي ننسى ايه بقى؟ nose يكون too زابط enough. هاخد هيك هاي ال brush اللي ما عليها شي، بس مشان ادمج كله هون. Wow wow, you can really dance. Wow, you can really dance. He went بدي اتصل على okay نحط العين راح نسويها بحالة خاصة. خلوني اكمل ال base وارجع لكم. okay guys، so سويت عيوني، اورجيكم عيوني. سويت هيك ايلاينر مع شوية بني جوا العين. حسيت حالي كترت blush فصار ال makeup pinky اكتر، فرح نرجع نضيف bronzer. كتير حابة يكون الميك اب بني. ليش يا حزركم؟ لا يا جماعة خليها مفاجأة، خليها مفاجأة، لا تعرفوا. بحس بينت. لا ما بينت، ما عليكم يا جماعة، ما في شيء يا جماعة. بس خلص انتي إن شاء الله ما علينا منها يا جماعة. هي يا جماعة شو بتحسوا رح البس لون انا؟ يا الله ليه؟ مرادي تسكت خلص بسرعة، بدي البس بني، بدي البس بني. خلص انبسطوا انتوا. والله نسيت، بس انا عن جد بدي البس انا. احزروا، مستحيل تحزروا، كثير صعب اللون. ما حدا لبس هنا عن جد. ما حدا لبسه من قبل وانا ما لبسته من قبل. انا لا، انا ولا مرة لبسته. ولا حتى حتى اتذكر السنة الماضية بال white coat تضحكيني ما لبسته. طبيعية هالبنت. ولا بيبقى الابيض يعني؟ مبين نفس الشيء. لا برتقالي، اصفر اصفر. احمر احمر احمر، انا في التفاح موجود، صح؟ انا في التوتي موجود. صح. ازرق ازرق ازرق. شوف فواكه زرق. انا في التوتي موجود. ايه بس. ايش دخلك طيب انت في الفواكه؟ إيه. شو كان هاي في بلا، استني. ازرق ازرق ازرق، انا في التوتي موجود. انت ليش بدك يعني فاكهة ثانية فيها ازرق؟ ما بخاطر على بالي انه ما في فواكه اصلا لونها ازرق غير التوتين. بلا في، شو بس نسيتها. لا ما في. بيتزا. wow، شو في الرموشنا؟ ما شاء الله. oh my God. لين ال make up تبعها رموش، لين لو ما حطت شيء وعملت رموشها ما شاء الله. صار لما حدا يمدحها دائما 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 والله بدون قصدك انت، بس انا لانه كل مرة لا ما بعرف انا بدي تتذكر، بدي تحضر امدحها المرة تشفط، ما بعرف ليه بتشفط، يعني انه بتاخذ نفس انه يا بمسك الكلمة بدي احكيها، انا ما بعرف أحكي. لا لانه ما بعرف هيك ارد على يلا متعودة ام مدح، خلص مدح. انا الله يسامحك، انا بالعكس بكيف لما حدا يمدحني. طبعا مصطفى هون يا جماعة، معجزة انه مصطفى بالبيت من جد. و by the way لكم شو سووا؟ لا شو مشكلتك اختي؟ ليش بدك تخربي كل شيء يعني؟ انا كنت حكيت لهم انا عندي white coat. يا الله كتلوا. الله الله ربي الله سوي. نجرب هاي. okay بنحط هون شوية glitter. ال mascara. okay يا جماعة بدي احط شوي من هاي ال palette من NYX، هذا ال shimmer، حتى يعطونا هيك effect ما بعرف شو ال effect بيعطي. طيرت عيني، طيرت عيني، طيرت عيني، طيرت عيني، طيرت عيني. okay قبل ما تحطوا setting، قبل ما تحطوا ماسكارا بتحطوا setting spray، لانه لما تحطوا setting spray بعد الماسكارا بطول لحتى يثبت. فهمتوا كيف؟ لا انا ما فهمت. عادي نكمل. ف بدي اعمل رموشي اول شي هيك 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 هيك، والعين الثانية هيك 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 هيك. ويخرب بيت عيون. يعني بقول لك لون تلبسيه كل حياتك، تختاري لون تلبسيه كل حياتك. ليش هيك انت متشائمة؟ ليش دخل؟ انا الاسود بيزبط على يعني اكثر شيء بالباقي. خلص على كل الستايلات، على كل. okay ماشي. جهاد اخت تسكت اخت. طب اسأليني. انت شو بتلبسي؟ اسود. ليش هيك متشائمة؟ خلصتي؟ طب شو عادي لساتك بعين وحدة؟ طب لون غير اسود. عن جد عن جد لون غير اسود. بني. انا بحس لا مو بني، انه البني pink. بحس لا pink لا، بحس ابيض. لا قولي ابيض مستحيل. بس انا بخاف في اشياء بتكون شفافة. صح، ما بقول لك يعني اغلب الاواعي البيض كثير بدهم قصة طويلة. بس already انا يعني اذا بدي البس الابيض بلبس تحته ابيض، فابيض هو ايه يعني بس صح. معك صراحة معقد. okay غيرت رايي، اصفر. يا الله. لا استنى افكر. يا بني يا pink. انا pink لا مستحيل استحمله بكمية كبيرة. انا ما بحب ال pink بتعرفي، بس على اللبس الشكل العام اشوف ال pink ولا بحبه. هاي شو هاي ما هي في شيء مخها صديقتي؟ يعني انا ايه تقريبا يعني بحب ال pink باشياء المعينة، بس اللون ال pink نفسه ما بحبه. انا بحب الخمري. ما فيني اقول انه هذا المفضل. انا بحب الخمري. انا بطل لوني المفضل pink by the way، صار ابيض. انا بعمره ما كان لوني ابيض و ابيض وخمري. مثلي؟ نعم. انت كان بنفسجي لونك المفضل. انا كان لوني يا جماعة حكوا كلمة او احمر كان. المهم يا جماعة ما علينا، لوني المفضل الابيض وال بحس الخمري ودرجات الاحمر يعني. بحس يا الله شو جعبالي هيك. by the way عيد ميلادي الجاي رح يكون برمضان، فرح اعمله قبل رمضان، هيك اعمل حفل، رح اعمل حفلتين، حفلة مع رفقاتي الجامعة وهيك، وحفلة مع رفقاتي بال social media وهيك. ليش عم اقولوا هيك؟ قررتي خلص؟ ايه قررت، وقررت الثيم وخلص. wow انا ما بعرف كل هذا. هذا لحاله قرر، لحالي لحاله لحالي قررت. okay. انا اخرتي بعرف حالي ما رح اسوي عيد ميلاد، بس هالمرة عن جد رح اعمل، لانه رح اصير 21. تخيلي انا رح اصير 21. تخيلي انا رح اصير 20. انت لسه مطولة لل 20 يعني. كثير. لسه للين. خلص. بس تخيلي. كم باقي لعيد ميلادك؟ شهر 0. كم باقي؟ هلا من هلا لعيد ميلادي 4 شهور، ولعيد ميلادك 5 4 9 9 شهور. ان شاء الله. يا الله انا عيوني دمع. عم لك اسألي ChatGPT ما بدك. اسأليني اللي عندي. لا ما بدي اسأله هيك مواضيع. انا العروس. شو انا العروس حبيبتي؟ بس انا صحيح هيك يعني. صاحبة المناسبة. يا زمان اليوم بدي اصور عن الغنية. Guys بدكم reel ولا صور؟ واي شي رح اصور اليوم، للاسف انه ما رح انزله اليوم، حينزله بكره. عن جد؟ للاسف مضطرة لأن اليوم عندي اعلان. ها؟ مسكين مسكين وغلبان. قالوا لي بعدي يا جماعة في عنا حفلة لآدم وروان خوري. طب شو دخل آدم تامر عاشور؟ أنا تذكرت في عنا كمان حفلة لتامر عاشور، فخطر على بالي إنه الأول جاي حفلة آدم. فوالله متحمسة كتير، كتير بحب آدم، كتير بحب مروان خوري. أنا بحب آدم وبحب أغاني وائل الجسار وتامر عاشور. ومروان خوري بحبه بس. وبعدك يا هوا كل حلو بحبه، بس أنا شوي ما بحب الأغاني الناعمة. يعني عن جد تحسي لما تسمعي أغاني آدم رح تبكي؟ أنا إيه، أنا بحس تامر عاشور. لك هلا بحق أول حق يعني هلا ببلش. إيه أكيد. آدم أنا بحس لا ما بحس حالي رح أبكي. أنا بحس 100% رح أبكي. لا أنا لا. أنا بالسيارة لما أسمعهم ببكي، وليكي بس شفته. أنا بس وحدة. حدا عارف عنا شي، لأنه هاي يمكن الوحيدة. أنا بدي حفلة، أنا حضرت حفلة مرة لأحمد سعد، بصراحة هي هيك الحفلات يا بلا. أحمد سعد حفلاته يا الله شو حماس، هو وعمرو دياب وتامر حسني. بس تامر حسني لازم يكون معه حدا، يعني مثلا وقت حضرت لأحمد سعد كان معه تامر حسني، كانت الحفلة كتير حلوة. شو قصدك؟ شو بدك أقول لك يعني؟ يعني ما بعرف صراحة، بس لا طبعا تامر لو كان لحاله. هلا تامر حسني فنانك المفضل؟ طبعا، يعني قد ما حبيت أغاني ناس تانيين، وحتى لو بطلت أسمع أغاني تامر يعني لفترة معينة. طيب أقول لك إيه؟ تذكروا لما تصورت معه يا جماعة؟ أنا لساتني بتخطط. تتذكر لما تصورت معه؟ كل ما أشوف الصورة هيك إنه بنطوط يعني. أنا تخطيت. أنا ما تخطيت. أنت دغري بعد ما طلعتي من الحفلة دغري تخطيتي. لين ضلت 3 أيام. 3 أيام لهلا أنا. 3 أيام، لا 3 أيام عم تحكي لأنه تصورت. قولي لهم شو صار بالسيارة. يا جماعة تضحك وتبكي البنت جنت، أنا قلت خلاص أختي صار لها شيء، هسترت صار لها شيء. يا جماعة كنت كثير مبسوطة. تبكي، أسمعها عم تبكي، بعدين ألف راسي أطلع عليها لما عم تضحك، ألف عليها عم تبكي، بعدين تضحك. خليني أرجع أحضر الحفلة. فأنا خلص بكون تخطيت الموضوع، يعني رحنا ناكل هيك ولسه هي عم تبكي وتضحك. فأنا بقول إنه شو أعمل لك يعني تامر لحتى هالقد. صراحة ما توقعت. هل أنا بكيت شي مرة لما شفت فنان؟ شو مشكلتك يعني؟ لا لا ما بصير تبكي لما تشوفي لين لما تشوفي فنان. Okay so عيوني رح اتركهم ينشفوا لانه شوي خبصت بالمسكرة، بس it's okay كله بيروح. هلا بدي احط ال lip liner. شو انت خلصتي قبلي؟ اه صح، انت شو كل هذا صحيح؟ المسكرة. لا مو على المسكرة حبيبتي، صار كل شيء ترجع تركي ظهرها تعود تصفن بقى. يسوي make up. يا تعبت نفسي. هلا لانه قمنا بكير، نحن ما بنستحمل، بحكنا جلدنا اذا خلصنا قبل الوقت. لازم اتاخر شوي. لين هالفترة صار عم يصير غنية كتير حلوة. هي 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 كلها حنية، عيون بنية. أنا معلقة على غنية الحب جاني جاني خدني ورماني، رهيبة. حلو. Wow كتير حلو اللون. الله يسعدك. خليني أسأل شو ما عاد أستحمل. ما بترد علي، ما حدا بيرد علي، أنا ما حدا بيرد علي. لازم أفرجيهم. السلام عليكم. صحيح زمان ما حكيت معكم يا جماعة. والله جد. بس شوفوا مستحيل، هون تحت عيوني كله عم يخرب من كتر ما عم يدمع. لا لا. شو رايكم بالمسكرة؟ جوار. استعملت Fenty. و Benefit بس خلص. هي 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 يلي كلها حنية، ام عيون بنية، ام شفايف بنية. لا انا مع عيوني خضر للاسف. okay نسأل ChatGPT عن شو رح. okay so اللي رح اعمله، رح اضيف شيء كتير بحبه يا جماعة. انا فضيت درجي، فضيت درجي ونظفته ورجعت الاغراض وحطيت الاشياء ما بدي اياها بالدرج الثاني، كل شيء بالدرج الثاني. انا كل شيء بروح على الدرج الثاني بجيب اغراض وبجي. ها خيو هاد درجته كتير حلوة، بحس اذا دمجته مع البني رح رح تكون نتيجة كتير حلوة. ما اعطاني في شيء مفيد. شو قال لك؟ صحي تحت العين. رجعي لورا وارتاحي شوي. عدي المكان ما في عطر قوي. وما في مكيف. حطي قطرة. حطي قطرة يا اختي، ما هو عم ينقط، عم تنقط عينك وتنقط، خربي المكياج كله. نقط اكثر اكيد. شو رايكم فيني؟ يعني ما كاني عاملة شي جديد صراحة، نفس ال make up كل مرة، بس سبحان الله حلو حلو. الله يسعدك. في شي ناقص عندي انا. ايه؟ شبك هدول مو لمينا ميت؟ نعم. هدول مو لمينا هدول. كيف هدول لمينا ميت؟ هدول الي. ما بتذكر مينا كانت تستعملهم كثير. عمو ليش خلصت guys؟ هذا احلى شي عندي بالعالم، وبحب رحت اشتري الكبيرة بس ما حبيت الكبيرة، ما حسيت هيك بتعطيني ال effect اللي بحبه. هلا بدي اورجيكم هاي الصغيرة. انا ليش خلصت بكير الساعة 2؟ ما راح احط gloss هلا، راح اخليه برا. بس شو راح اعمل؟ كنت عم اقول قبل ما اثبت ال make up راح امسح اللي فوق عيني انه انظفه. بدي مراية، هاتي بما انك ما عم بدي تستخدمي. مراية استعملتي؟ مقدم شارلوت تابعي هاي الغطا. بدي مراية بس تخلصي. هي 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 يلي كلها حنية. تسمعيها بالسيارة ولا بس هيك بتغنيها؟ بسمعها كثير والله، كثير حلوة. okay نكمل. so شوفوا هون في خطأ مطبعي صار. اهم شي تستنوا المسكرة تنشف قبل ما تنظفوا، لانه رح تصير تجلغم. بسمع هالكلمة كثير، تجلغم. ما بعرف مين بيقولها صراحة، بس بسمعها كثير يعني، فقلت لازم استخدمها. انا ما في كلمة عندي بالقاموس بتروح مني يعني. okay okay perfecto. بدي القلم اظبط الايلاينر شوي. تسحبوا عينكم شوي صغيرة. مشتاق للطريقة اللي حبيتك فيها. okay perfect. وهذا ظابط already مثل بعض، ولا هذا اطول؟ هذا اطول شوي. طبعا بضل اطول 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 لحتى الاثنين خلص يطلعوا برا برا حدود وجهي. okay هلا شو بدنا نعمل؟ بدنا نثبت كل شيء بال setting spray القوي. انا في عندي setting spray قوي وعندي setting spray مو ضعيف بس انه بستخدمه لاشياء تانية. هذا القوي، هذا بخلي لي وجهي قطعه واحده، يعني بضل لاخر اليوم. وانا already بعد ما اخلص مليون عندي طلعه مع رفقاتي. شوف شوف النصب والاحتيال. انا خططت عاصم نطلع نحن كلنا مع بعض مين قال؟ انا هلا اكتشفت يا لا جماعه. عملك انا خططت. خططت لحالي. حتى هي خططت لعيد ميلادي. حلمت بالموضوع يعني هي. لا بصراحه كنت عم قلت يعني لازم اسوي خطه بعد الهاي، يا بطلع مع رفقاتي يا بطلع معكم يا خليها على الله. okay so يعني 4 لازم نكون هنيك ولا فينا نيجي ابكر؟ بكر. فينا؟ حاسه عيني. كيف الجو برا بتحسي؟ انا حاسه شوب. حاسه بطيس. طب شو نعمل؟ انا تصويري كله برا. حاولي تخلصي بسرعة. لك رح البس واطلع اصور بكير. تكوني بالجامعة 3:45. شو رايكم؟ لا انا حاسه حالي like شوفني انا وهيك. رائعة. ان شاء الله بس تبعد شوي هلا عم دمع. بعد ما تعملوا هيك guys جيبوا brush، بترجعوا تستخدموا نفس ال lip liner اللي استخدمته هيك. هيك هيك. هلا بس اضيف هذا رح يتغير اللون، صدقوني لا تخافوا لا تخافوا. اذا حسيتوا شوي غامق فينا نضيف مرة تانية. ها ها، اهم شي يكون حلو. okay، فرح احط نقطة tint احمر، مو هذا المفروض، واحد تاني بس هيك بحط. الله يسعدك. طبعا انا يا جماعة بنضحك علي بكلمتين. لا تعرف قصدك. الله يسعدك. انا بسموني ملكة الايلاينر. انت ليش شايلة نقطتين؟ اي نقطتين؟ هدول. ايوه كنت اسوي الثاني الثاني. لا هلا لقيت انا ضبيتهم على بعض. okay so هيك صرت جاهزة و شعري وال outfit. خلوني اورجيكم ال outfit على السريع. so ال outfit عبارة عن هذا الطقم اللي كتير حبيته، حس حالي هيك business woman على دكتورة على يعني هيك، عرفت انه انا مشغولة جاي احضر واكمل شغلي. ف هاي الشعرات اعطوني ال volume اللي انا يعني كان عن جد بدي اياه، انه هيك تكون الغرة. والحلقات، هدول الحلقات الذهب لبستهم مرة واحدة بس بالاردن وما لبست طوقن، فحبيت البسهم هلا هيك. وهي الطوق، وهيك انا بكون صرت جاهزة. بس في عندي شنطة بدي احملها مضيعتها، فبدنا نستكشف وينها مع بعض. ف بس تجيني الشنطة بصور لكم ال final look مع الشنطة. اعطوني رايكم. هيك تادا. هاي الميك اب، ورجيتكم ال makeup مع ال gloss، ال gloss. okay شو رايكم؟ اعجبني. okay so طلعنا وانا صرت جاهزة منطلقين. اول شي بدنا نجيب له الورد للي بعدين بدنا نروح. so هذا ال look، اعطوني رايكم بال look. واليوم مو بسيارتي، اليوم معي سيارة تانية. ف بدي اصور لكم reel وصور، بعدين طالعة ماما عم تصورني كالعادة. اي شي فيديوهات هيك سرية حصرية بتلاقوها عند ماما.